بتعرفي بشو عم فكر؟ بشو تقبريني؟ تقبري عداكي. سعاد هلا بعد موتة جوزها بدها يقوى عصا أكثر من الأول. عليكي؟ فشرت بعينها. ذاتا أنا وياها هلا صرنا متعادلين. بشو؟ نحن التنتين بالهوا سوا، هي أرملة وأنا أرملة. بس بتعرفي شو اللي بده يقوي لها عصا؟ إنه ما عاد في مين يشكمها ويسد لها تمها. قصدك جوزها ما هيك؟ أخ بس يا فوزية أخ، لو كملت معي هيك وما رجعها أبو عصام قبل ما يموت، لكنت شفتي سعاد هلأ مكسورة شوكتها طول عمرها بالحارة. وهلأ مكسورة حبيبتي، ليش قليل اللي صار معها ولا قليل عمايلك فيها؟ لا لا فوزية هلأ غير، وبصراحة خايفة منها. من شو؟ لا تقوم تكبر راسها وما ترجع لطفية لعصام. يامو. شبك؟ انت بدك ترجعيني لعند عصام ولا لا؟ بدي رجعك، ليش عم تسألي؟ لكان ليش عم تسمعي كلام جارتنا فوزية؟ أنا ما عم بسمع كلام فوزية، تنرد عليهم بلاطة، حدا بيبين منهم ولا يقول إنه بدهم يشوفوكي وبدهم يرجعوكي لعصام؟ قولي يامو، عصام بحبني وبده ياني. طيب بحبك، ليش ما بيجي لأتفاهم أنا وياه؟ على شو بدك تتفاهمي أنت وياه؟ لك شو نسيتي إنه متجوز عليكي ولا بدك تروحي لعنده يا بعدي مثل الملعة من بيت أهلها لا قدر ولا قيمة؟ قال يعني مو أنت السبب. خلصي وليك؟ قال أنا السبب قال، وبعدين عم ترفعي صوتك علي وليه؟ طيب أنا بورجيكي إذا برجعك لعنده قبل ما أساوي اللي ببالي. إيه والله والله إذا ما بترجعيني لعند عصام لحتى ساوي شيء بحالي بحياتك ما شفتيه. يا على قامتي، شو قصدها تساوي بحالها؟ أحلى تساوي بحالها شيء. إيه والله بصير مثل المجنونة وبسوح بالحارات. وليه لطفية؟ إيه ماني حمارة وبدي أرجع لعند جوزي. يا أنا لو محلك والله ما برجع له، أنا بدق راسه بكل هالحيطان. فهميها فوزية. بس هو بده ياني. لو كان بده إياكي يا تقبري قلبي ما كان تجوز بنتها لأم بشير. أصلاً أنت شلون بتقبلي ترجعي له على ضرة؟ لك هاتي لبوس إيدك، فهميها فوزية. إيه أنا مو مشان ضرتي بدي أرجع له. يا لكان مشان السيد عصام اللي باعك وباع عشرتين. عصام بضل جوزي وأبو ابني اللي ببطني، أمي أنا بدي أرجع له. روحي روحي مروشي وليه، روحي جيبي إبريق المي، روحي تضربي على هالكلام اللي ما بدوزن. أنا لو محلك يا فريال خانو ما برجعها لعنده لحتى يطلق الشرنة بنت الشرنة أم بشير. يبعت لحمة جديدة من أمها تسلق بدنها هي وأمها، ما صدقت على الله شافت لطفية مطلقة وراحت دوز دغري هالسرنوة وجوزت بنتها لعصام. رح تسكتي لها فريال خانو؟ أنا فريال خانم اسكت لها؟ إيه والله والله لربيها ترباية فرجي كل الحارة عليها. شو رح تساوي معها؟ استني علي بس يا فوزية، كل شي بأوانه حلو. قال له يا شعبان ليش ما بتجي برمضان؟ قال له كل شي بوقته حلو. لك يحرز دينك حرز درز، ما حدا بيفهم علي غيرك. هاتي بوسة. خدي دقي. انسى الأيام.